مرحبا بكم في ايزي كويزين. اليوم وصفتنا ان شاء الله باش تكون الكيكة المخملية الريد فيلفت بمناسبة عيد الحب. ان شاء الله ايامكم تكون حب وسعادة وربي يدوم علينا نعمة الحب على طول العام. قبل ما نبداو الوصفة نتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. يلا نبداو المقادير. 230 جرام دقيق، عليهم 180 جرام سكر، عليهم 130 جرام زبدة طرية، عليهم 1 علبة ياغرت طبيعي بوزن 170 جرام، 2 بيض، 2 حبة بيض، 8 جرام ملعقة كبيرة كاكاو خام، ملعقة صغيرة فانيليا، 1 ملعقة كبيرة خميرة مرطبات ما يعادل 10 جرام. هذا لون غذائي نعمله ملعقة ونصف لون غذائي أحمر لأنه ريد فيلفت يكون أحمر، وشوية ملح. يلا نبداو في الطريقة. تو باش نبداو بالفروستينج نتاع اللي باش نحشيو به الجاتو نتاعنا ريد فيلفت. باش نحشيوه بجبنة بالقشطة كيما تو عنا هذوما المربعات، والا فيلادلفيا، والا اي ماركة اخرى، بوك، عندنا برشا ماركات الحقيقة. مهم جبنة كريمي تكون 400 جرام. عندنا 300 ملي كريمة خفق ويبين كريم، نضيفوا لها 300 ملي كريمة خفق، نضيفوا لها سكر محور هو سكر جلاس، سكر بودرة، نضيفوا 200 جرام سكر بودرة. نخليكم توا تشوفوا الطريقة.